دوكا نجي نحلكم ليكزارسيس الاول تاع لي زانتيغرال تاع ليكزامان جي سي تاع هاد العام. عطيت لكم بتيت انفورماسيون على نجي لهادو لي دو انتيغرال باسكو كون فهمتكم هادوك لي بتيت انفورماسيون تاع ليكواسيون تفير و سيركل مع هادي راح تخلط لكم. ايبا حطيت كل وحده وحده باش تفهموها بيان. الانتيغرال الاولى واش قالك الانتيغرال دوبل تاع 1 sur x carré plus y carré dx dy. هنا الدومين تاعنا راهو لا couronne limitée par les cercles de centre 0 et de rayons respectifs A et B tels que A supérieur strictement à 0 et B supérieur strictement à A et B. هنايا راني حلت لكم اكزامبل كيما هو في بتيت انفورماسيون تاع السيركل ليكواسيون دو سيركل. هنا حنا غير نقراو بلي كاين سيركل تجي في بالنا وشنو قالك لي سيركل لا كورون ليميتي سما راهي محدوده بين دو سيركل. هنا عطاونا دو غيون سما عندنا دو سيركل سما كي غير نقراو سيركل تجي في بالنا بلي عندنا دو ايكواسيون تاع سيركل هي اكس كاري بلس y كاري الغيون تاعها ا، وهنا عندنا السيركل الدوزيام اللي هو اكس كاري بلس y كاري ا كاري. سير الكاري هنا متنساوش الكاري نتوما x كاري بلس y كاري البي كاري. عندنا هذا دو سيركل. هنايا ما نحسبوش بلي كوردوني كارتيزيان باسكو علاش الانتيغرال تاع هادي حتجيكم بزاف واعره ما تقدروش تحسبوها. ايبا نيفيتيو نحسبو بلي كوردوني بولار، نحسبو بلي لي كوردوني كارتيزيان نروحو لي كوردوني بولار. قبل ما نبدا نحسبو الانتيغرال نجيو نشوفو الدومين تاعنا نكتبوه ماتيماتيكمون. الدومين تاعنا الاولى قالك ريبريزونت نجيو نبريزونطيو قالك دو سيركل السونتر تاعهم زيرو لو غيون تاع الاولى ا كبير على الزيرو والدوزيام كبير على الا والزيرو ما يساويهمش. انا مثلته هنا هاو ديك الا تاع السيركل الاول والبي تاع السيركل الدوزيام. قالك هنا لو دومين يجي بيناتهم سما راهو هنا ماهوش هنا راهو هنا هذيك زياده. هذا واش قالك مادام راهو هنا راهو في لي زيكس اللي يكونوا كبار لي اكس والاي اللي يكونوا كبار على الا يسمى راهم في لي سيركل اللي جايين هنايا الغيون لي سيركل اللي جايين هنايا الغيون تاعهم هو كبير على ا بصح الغيون تاعهم ما يكونش صغير على بي ما يكونش كبير على بي. اسمع راهو الغيون تاع هذوك لي سيركل هنايا اللي نحسبوا اللي جايين في الدومين راهم بين ا و بي. دوكا نديرو الدومين تاعنا ريبريزونطينا واش عطاولنا. كملنا ليطاب الاولى هنايا لو ريبريزونطاسيون. دوكا واش نجيو نديرو نكتبو الدومين تاعنا ماتيماتيكمون. عندنا الدومين 1 دائما تكتبو هكا x y باسكو رانا في دوبل انتيغرال عندنا غير x y تنتمي ل r كاري باسكو رانا في دوبل انتيغرال عندنا غير x y سلاش جو تشوفوا السيركل تاعكم الاول. السيركل تاعنا الاول ما نسحقوش حنا لي اكس والاي اللي يجوا صغار عليه، نسحقوا لي سيركل اللي جايين هنايا والغيون تاعهم راح يكون كبير على نو الاكس والاي راح يكونوا كبار على الغيون هذا اللي جايين هنايا راح يكونوا صغار باسكو هادو اللي صغار هنا ما ينتميوش للدومين. ايبا واش نديرو ها تولينا هكا اكس كاري بلس y كاري supérieur à a. درناها supérieur à a باسكو علاش لي سيركل حنا نسحقوا هادو لي سيركل لهنايا ولي سيركل لهنايا الغيون تاعهم راهو كبير على a على بها درناها a ويقدر يقال a. نجو نشوفو دوكا الدوزيام نحددوهم من الصغير نحددو للكبير. مازال الكبير نحددوه واش نديرو حنا نسحقوا هنايا لي سيركل اللي يكون الغيون تاعهم صغير على بي وما يكونش كبير صغير على ا يكون كبير على ا. اسمع لي سيركل راهم جايين هنا لي سيركل راهم جايين هنا الاكس والاي تاعهم راح يكون صغير على بي. ايبا واش نديرو هكا x كاري بلس y كاري égale non inférieur à b ou égal à b.
هذا هو الدومين. انا كتبته هنايا، عاودت كتبته برك باش نعاود نفهمه لكم ان شاء الله تكونوا فهمتوا هذه ليطاب. دوكا قلنا بلي ما نقدوش نحسبوا هذا، نسيت هنا دي اكس دي واي، قلنا ما نقدوش نحسبوا هذه بلي كوردوني كارتيزيان، لازم نحاول نرجعوها كوردوني بولار. كيفاش نرجعوها كوردوني بولار؟ نديرو هذه دائما نحفظوها، تتحفظ ديريكت، تتحفظ هذا، ترجعوا هكا تقولوا لها من الاولى on utiliser le changement de variable en coordonnées polaires. هاك بعد واش نديرو؟ هادي حفظوها، تحفظ تحفيظ. ديرو اكس هنا، يغريك هنا، اكس ايغالا ار كوسينوس تيتا، y ايغالا ار سينوس تيتا. ومن بعد نجو نحددو الار تاعنا وين راه يدور، وتيتا تاعنا وين راه يدور. نديرو هنايا اي ار، وهنا ثاني نديرو تيتا. هنا ماشي شرط تكون ايغال، تقدر تكون انفيريور ستريكتومون، شوفوا عليها هادي، ولا تقدر تكون هكا ايغال. هو تكون ايغال ماشي انفيريور ستريكتومون، تكون ايغال باش تدوها في لي بون تاعكم، تكون ايغال. هنا نجو نشوفوا الار تاعنا وين راه يدور. الار تاعنا قلنا لازم يكون هنايا في هذا الدومين، وباش يكون في هذا الدومين لازم يكون كبير على الأ وصغير على البي. نجو نكتبوها هاي، لازم يكون كبير على الأ وصغير على البي ويقدر يساويها. نجو نشوفو التيتا تاعنا، التيتا تاعنا لي سيركل راهم لداخل هنايا، وهذا السيركل بي والسيركل تاع الأ، لي غيون تاعو أ ولي غيون تاعو بي راهم سيركل كاملين، والسيركل كامل التيتا تاعو شحال هي دو بي، سما راهو يبدا من الزيرو، هاي ليك الزيرو حتى يوصل ل 2 بي، سما التيتا وراي الدور تاعنا من الزيرو 2 بي. هذه هي. ومن بعد نجو هنايا نكتبو جي، لا فالور ابسولي تاع جي هي ار. هذه وشنو هي؟ هذه الكونستون اللي يكون مضروب في دي تيتا دي ار. هذا هو، باسكو احنا عندنا دي تيتا دي ار، ار دي تيتا دي ار، ار دي تيتا وحدها ودي ار وحدها. دوك نجي نكتب لكم هادو، نديرهم لكم هنا، نومبلاسي شونجمون دو فاريابل، هذا ما كان. دوك نجو نديرو اي ان هي دوبل انتغرال تاع 1 sur r cosinus تيتا كاري بلس r sinus تيتا كاري. ومن بعد نخرجو هكا تولينا ار دي تيتا دي ار. هذه هي الار اللي كتبناها هنا، هذه نتوما هذه كتبوها لهم كوبي كولي. برك هادو شوفوا منين تجيبوهم على حسب واش عطاكم الدومين، هذا مكان. دوكا نجو نحسبو الانتغرال تاع هادي،